حواوشي الرفاعي اللي اغلبيه الناس قالت لي جربه، جت متاخره شويه لكن هنطلب اوردر دلوقتي وهنروح نشوف حواوشي الرفاعي اللي جاي من القاهره رايق ولا هنتضايق. هنجيب رقمه. انت متخيل ان رقمه على الحيط؟ بقى لنا تقريبا دقيقتين شبكه وحشه وعمالين نجيب رقمه فلاني هوت لاين اصلا محطوط على اليافطه. بسم الله ما شاء الله. 150 17. لا في تقدم في اسماعيليه. مرحبا بكم في حواوشي رفاعي. اوعى للطلبات اضغط واحد. لا عجباني. لو سمحت انت عايز احجز واحد حواوشي اللي هو اقل حاجه في السعر. اسماعيليه. معاك واحد سادة؟ بكام هو؟ 80. كام؟ 80. 80 جنيه؟ ماشي متشكر جدا. يا نهار اسود 80 جنيه دي اللي هدفعها في واحد حواوشي وكمان بيقول لي في ثلث ساعه. مش كده يا جدعان؟ انتوا مش عشان يعني عملتوا لنا هوت لاين تصعبوها علينا من الناحيه الثانيه بالراحه. مش كده. هنستنى دلوقتي ثلث ساعه وهنبعت مهاب يروح يستلم وهنشوف حواوشي الرفاعي هيبقى رايق ولا هنتضايق. يلا. الموضوع كبير قوي على واحد حواوشي يا جدعان. مش كده. حواوشي بتاع عابدين ده التغليف بتاعهم ما شاء الله كويس. ده معمول على الجريل مش فحم. يا اسطى في ريحه بهارات هبت في دماغي كده، اتمنى ان هي تكون حلوه. بص احنا ممكن نيجي هنا. هل 80 جنيه الحواوشي هيكون كويس؟ هو كويس ما شاء الله. الحاج حرفيا ايدي مفرودين. هي دي كميه اللحمه. ريحه البهارات حلوه. هي البهارات شديده قوي لدرجه ان يعني انا نفسي ضايقتني. في بهارات بتبقى قليله وطعم لحمه ظاهر، لا هنا البهارات مضايقاني. يعني بص اللحمه لا دوق كده يا مهاب. بهارات كتيره قوي. يعني هو كويس على فكره مش وحشه. لكن ك 80 جنيه انا بصراحه انا قلت هاكل حواوشي ما اكلتش زيه في حياتي كلها. على فكره اللحمه مظبوطه، الدهون مظبوطه، العيش متقرمش قرمشه جامده جدا. انا ما بعدلش على حد والله، بس انا بتكلم كذوقي انا. يعني انا بالنسبه لي لو خيرتني بين الرفاعي وبين الرك او سمسم انا هختار سمسم او الرك بصراحه. لكن هنا انا بصراحه حاسس ان انا باكل لحمه مصنعه اكتر من ان هي لحمه بلدي. تنسوش بقى تصلوا على النبي وتجربوا حواوشي الرفاعي كمان وتقولوا لي رايكم في الكومنتات هل هو كان كويس ولا لا. استنوني في حلقات جديده. صلوا على النبي. ها سلام.